السلام عليكم. اليوم سأتحدث لكم عن شراب خصبة، وهو عبارة عن شراب لعلاج السعال ومستخلص من أوراق اللبلاب المجففة، وهو خالي من السكر وخالي من الكحول ومن الملونات. خاصية هذا الدواء مسيل للمخاط، مضاد للتشنج ومخفف للسعال. دواعي استعماله: علاج نزلة الجهاز التنفسي الحادة المصحوبة بالسعال، علاج أعراض التهابات الشعب الهوائية الحادة. موانعه: لا يستعمل في حالة عدم تحمل الفركتوز وهو سكر الفاكهة، لا يستعمل أثناء الحمل والرضاعة إلا بعد استشارة الطبيب. وملاحظة: يمكن استخدام هذا الدواء باطمئنان مع أدوية وعلاجات أخرى مثل المضادات الحيوية. الجرعة وطريقة الاستعمال لهذا الدواء: يؤخذ عن طريق الفم. الكبار وأطفال أكبر من 10 سنوات ملعقتين صغيرتين مقسمة إلى 3 مرات في اليوم. أطفال من 6 إلى 9 سنوات ملعقتين صغيرتين مقسمة إلى 3 مرات في اليوم. أطفال من سنة إلى 5 سنوات ملعقة صغيرة 3 مرات في اليوم. الرضع أقل من سنة تؤخذ ملعقة واحدة صغيرة مرتان في اليوم. ويجب خض القارورة جيدا قبل كل استعمال، ومدة العلاج 7 أيام. هذا الدواء يتم تخزينه في درجة حرارة 25 درجة مئوية بعيدا عن الرطوبة. لا يستعمل بعد انتهاء صلاحيته، ويحفظ بعيدا عن متناول الأطفال. ملاحظة: يحتوي هذا الدواء على مستخلص نباتي كمكون فعال، مما يؤدي أحيانا إلى تغير لونه مثل جميع المستحضرات المصنوعة من المكونات الطبيعية، لكن هذا الأمر لا يؤثر على الفعالية العلاجية لهذا الدواء. وإلى هنا تنتهي حلقتنا مع هذه المعلومات المختصرة عن هذا الدواء، وإلى فيديو آخر إن شاء الله ومعلومات أخرى، ومني لكم ألف سلام.